Okay, in this lecture we're going to be looking at the difficult passages in 1 John chapter 3 through 5. هذه المحاضرة سوف ننظر الأجزاء الصعبة في رسالة يوحنا الأولى من الإصحاح الثالث للخامس. I think the readers may have felt some anxiety or worry. ربما كان القراء يشعرون بعض القلق والتوتر. That somehow they would miss eternal life if they didn't get the secret knowledge from the Gnostic teachers. بطريقة ما ربما كانوا يشعرون بأنهم يفقدوا الفرصة إن لم يحصلوا على هذه المعرفة السرية. But throughout the letter, ولكن من خلال هذه الرسالة, John reassures them and wants to build their confidence in their salvation. يوحنا يؤكد لهم أنهم يجب أن يبنوا ثقتهم في خلاصهم. That they have the real truth. بأنهم عندهم الحقيقة. So they need to stay in that. ويجب أن يثبتوا في هذا. That they abide in their relationship with God. وأن يثبتوا في علاقتهم مع الله. And that they can live it out in their lives. وأن يقدروا يعيشوا هذا في حياتهم. That they can have confidence. بأنهم يكون عندهم ثقة. Not be ashamed. وأنهم غير خاجلون. To be assured that they are true believers. وأنهم يتأكدوا بأنهم مؤمنين حقيقيين. Now we're going to look at the difficult passage in John chapter 3 verse 4 through 10. دلوقتي هنبص عن الأجزاء الصعبة في الأصحاح الثالث. This is chapter 3, 4 and 10. الأصحاح الثالث من العدد 4 ل 10. And here we use the obedience test. وهنا نقدر نستخدم اختبار الطاعة. I'm going to read it. Yes. الأصحاح الثالث من عدد 4 ل 10. كل من يفعل الخطية يفعل التعدي أيضا، والخطية هي التعدي، وتعلمون أن ذاك أظهر لكي يرفع خطايانا وليس فيه خطية. كل من يثبت فيه لا يخطئ، كل من يخطئ لم يبصر ولا عرفه. أيها الأولاد، لا يضلكم أحد، من يفعل البر فهو بار كما أن ذاك بار. من يفعل الخطية فهو من إبليس، لأن إبليس من البدء يخطئ. لأجل هذا أظهر ابن الله لكي ينقض أعمال إبليس. كل من هو مولود من الله لا يفعل خطية، لأن زرعه يثبت فيه، ولا يستطيع أن يخطئ لأنه مولود من الله. فهذا أولاد الله ظاهرون وأولاد إبليس. كل من لا يفعل البر فليس من الله، وكذا من لا يحب أخاه. Okay, sometimes these can be difficult verses for people to understand. أحيانا بتكون هذه الآيات صعبة لبعض الناس أن يفهموها. Because it talks about that those who believe in him will not sin. لأنه بيتكلم عن كل الذين يؤمنون به لا يمكن أن يخطئوا. So sometimes a believer might think, well, I sin, so am I really a believer? لكن بعض المؤمنين يعتقدوا طب أنا بخطئ فربما لا أكون مؤمن. Or some think that believers can be perfect and then never sin. ربما يعتقدون أنه لابد أن يكونوا كاملين حتى لا يخطئوا. Okay, but we want to look at these verses in the context of this book. ولكن لما بنبص لهذه الآيات في خلال السياق في هذه الرسالة. And see a contrast that John writes here. ونشوف التناقض اللي عمله يوحنا هنا. So he has a contrast with the child of the devil. وهو ده تعارض أو بين ابن إبليس and the child of God. وابن الله. So let's look at this contrast first with the child of the devil. وخلينا نبص من خلال التعرض على الآيات اللي بتبين ابن إبليس. Where he is practice of sinning in verse 4. وفي الآية رقم 4 هو يفعل الخطية أو يمارس الخطية. Keeps on sinning in verse 6. وفي آية 6 بيقول إنه يستمر في الخطية. He doesn't see or know Jesus from verse 6. في الآية 6 برضو بيقول لا يرى ولا يعرف يسوع. Is of the devil. وهو من إبليس.
So we can imply that he does not practice righteousness. ونقدر نشوف أنه لا يطبق أو لا يعيش في البر In verse 3. في آية رقم And that 3 he does not love his brother. وأنه لا يحب أخاه. From verse 10, sorry. في من آية رقم 10. Okay, and then let's contrast with then the child of God. ونشوف على الجانب الآخر من ابن الله who practices righteousness in verse 7. هو يمارس أو يفعل البر في آية رقم 7. Born of God, verse 9. مولود من الله في آية رقم 9. No practicing of sin in verse 9. لا يخطئ أو لا يعيش في الخطية في آية رقم 9. Doesn't keep sinning, verse 9. لا يستمر في فعل الخطية في آية 9. Loves his brother, verse 10. ويحب أخاه في آية رقم 10. So why does John give this contrast? ولكن دلوقتي لماذا يعطي جون هذا التعارض أو التناقض؟ John wants to give a clear distinction between the believer and the false teachers. جون يريد أن يعرض أو يقدم فصل واضح بين المعلمين الكاذبة والمؤمنين الحقيقيين. Remember that the false teachers seemed to think that it didn't matter that they lived a lifestyle of sin. تذكر دائما أن المعلمين الكاذبة لا يهمهم كم تعيش في الخطية. And not caring for others. وأنهم لا يعتنون بالآخرين. Because they thought that what they did in their physical body couldn't pollute or affect their spirits. لأنهم يعتقدون تماما أن ما يفعلونه بجسدهم المادي لا يؤثر إطلاقا على روحهم. But this is wrong doctrine. ولكن هذا معتقد خاطئ. John shows the reader that their action and lifestyle clearly shows if one is a believer or not. ولكن يوحنا يوضح دائما أن أفعال الناس أو أسلوب حياتهم في أعمالهم يوضح تماما ما هو المؤمن أو غير المؤمن. And John emphasizes that a person who becomes a child of God ويوحنا يؤكد أن الإنسان الذي يصبح ابن الله goes through a transformation of righteousness. هو يذهب أو يمر من خلال تغيير في التقوى أو حياة البر. Because God is working in their life, which results in a change of lifestyle. لأن الله يعمل في حياتهم وده يعطي نتيجة في أو نتيجته تكون تغيير في أسلوب حياتهم. The false teachers didn't care about sin, and they claimed that they even said that they didn't sin when they did. لكن المعلمين الكاذبة لا يهتمون بالخطية حتى يدعون أنهم لم يفعل الخطية بالرغم من أنه بيفعلها. They seem to have this kind of attitude. هما بيعتقدوا في هذا التصرف أو هذا السلوك. I can do whatever I want to. أنا ممكن أعمل اللي ممكن أعمله. I can live however I want to in sin. أنا أقدر أعيش بأي شكل في حياتي في الخطية. Because it doesn't affect my salvation. لأن ده لا يؤثر على خلاصي. But John says in this book that believers cannot live a lifestyle of sin. ولكن يوحنا بيقول في رسالته أن المؤمنين لا يستطيعون أن يعيشوا الخطية كأسلوب حياة. So remember that there's a difference between having sin in your life and living a lifestyle of sin. لكن دلوقتي تقدر تشوف الاختلاف انك عندك خطية في حياتك وان انت عايش الخطية كأسلوب حياة. But when we do sin, there is forgiveness. ولكن عندما نفعل الخطية في هناك غفران. Then we come to another difficult text where it talks about in chapter 4 verse 1 through 6. ونأتي الآن لجزء صعب آخر في الأصحاح الرابع. And here again we use the doctrine test. من عدد 1 ل3 ونقدر نستخدم أيضا اختبار العقيدة. الأعداد في الأصحاح الرابع من 1
لستة from 1 till 6. Yeah. أيها الأحباء لا تصدقوا كل روح بل امتحنوا الأرواح هل هي من الله، لأن أنبياء كذب كثيرين قد خرجوا إلى العالم. بهذا تعرفون روح الله، كل روح يعترف بيسوع المسيح أنه قد جاء في الجسد فهو من الله، وكل روح لا يعترف بيسوع المسيح أنه قد جاء في الجسد فليس من الله، وهذا هو روح ضد المسيح الذي سمعتم أنه يأتي والآن هو في العالم. أنتم من الله أيها الأولاد وقد غلبتموهم، لأن الذي فيكم أعظم من الذي في العالم. هم من العالم، من أجل ذلك يتكلمون من العالم والعالم يسمع لهم. نحن من الله، فمن يعرف الله يسمع لنا، ومن ليس من الله لا يسمع لنا. من هذا نعرف روح الحق وروح الضلال. Okay, so here again John is describing the false teachers. وأيضا هنا أيضا يوحنا يصف المعلمين الكذبة. And he's describing them as the false prophets, the antichrists. ويصفهم بأنهم أنبياء كذبة وضد المسيح. And when John writes about the world, he's talking about those who oppose God, such as the false teachers or unbelievers. وعندما كتب يوحنا عن العالم كان يتكلم عن هؤلاء الذين يقاومون الله مثل المعلمين الكذبة وغير المؤمنين. Again, here John is showing the reader those who are of God and those who aren't. ومرة تانية يوضح يوحنا من اللي هم تابعين الله ومن هم غير تابعين الله. He wants to give the reader confidence that they belong to God. وهو يريد أن يعطي القراء الأصليين ثقة بأنهم مع الله. And they don't have to be afraid. وأنهم لا يجب أن يكونوا خائفين. But they have overcome the world. ولكنه قد تغلبوا على العالم. Now as you work through chapter 4 verse 7 through chapter 5 through 5. ودلوقتي زي ما انت بتدرس من في أصحاح 4 عدد 7 أو من أصحاح 4 عدد 7 على أصحاح 5 آية 5. In these verses John is using the test of obedience and the test of love. وفي هذه الآيات نرى أن يوحنا يستخدم اختبار الطاعة واختبار المحبة. And here John is emphasizing that God is the source of love. وهنا يوحنا يؤكد أن الله هو مصدر المحبة. That it is to be lived out in the believer's life. التي يجب على المؤمنين أن يعيشوها. And that there is a connection between love and obedience. وفي ارتباط أو اتصال بين المحبة والطاعة. Okay, now we're looking at chapter 5 verse 6 through 15. دلوقتي هنقرأ من الأصحاح الخامس. But we'll just read verses 6 through 12. من الأصحاح الخامس من عدد 6 ل 15، لكن هنقرأ من عدد 6 ل 12. And here John's using the doctrine test. وهنا يستخدم يوحنا اختبار العقيدة أيضا. من الآية رقم 6: هذا هو الذي أتى بماء ودم، يسوع المسيح، لا بالماء فقط بل بالماء والدم، والروح هو الذي يشهد، لأن الروح هو الله هو الحق. فإن الذين يشهدون في السماء هم ثلاثة، الآب والكلمة والروح القدس، وهؤلاء الثلاثة هم واحد. والذين يشهدون في الأرض هم ثلاثة، الروح والماء والدم، والثلاثة هم في الواحد. إن كنا نقبل شهادة الناس فشهادة الله أعظم، لأن هذه هي شهادة الله التي قد شهد بها عن ابنه. من يؤمن بابن الله فعنده الشهادة في نفسه، من لا يصدق الله فقد جعله كاذبا، لأنه لم يؤمن بالشهادة التي قد شهد بها الله عن ابنه. وهذه هي الشهادة، أن الله أعطانا حياة أبدية، وهذه الحياة هي في ابنه. من له الابن فله الحياة، ومن ليس له ابن الله فليست له الحياة. Okay, so there are some key phrases here. Or some important verses here. هنا في بعض الآيات المهمة. In verse 5 في آية رقم 5 says that Jesus came by water and blood. بتقول أن المسيح أتى بالماء والدم. In verse 7 وفي الآية رقم 7 it talks about the three testify that Jesus came by blood and water, was the spirit, water and blood. هو بيتكلم عن الشهادة أن المسيح أتى في الماء والدم والروح.
Okay, and then in verse 9, وفي عدد 9 it talks about how the Father's testimony of Jesus is greater. وبيتكلم عن شهادة الآب كيف أن المسيح أن يسوع هو الأعظم. Okay, so why? شهادته هي الأعظم. Yeah, so why does John include these ideas? ولكن لماذا يتضمن أو يتحدث يوحنا عن هذه الأفكار؟ These things point to the fact that Jesus is both God and man. ودي تؤكد أن المسيح هو يسوع هو الله وإنسان. There is a historical record of his people seeing that Jesus was both fully human and God. وفي بعض الخلفيات التاريخية التي تؤكد أن يسوع هو إنسان وإله كامل. This was to contrast the false teachers such as Cerinthius. وبالتعارض أو بالتعارض مع المعلمين الكذبة مثل سيرنتوس. Again, remember he was the one that said that the Christ Spirit came upon the man Jesus. وهو الذي قال أن روح المسيح قد أتت فوق يسوع الإنسان. And left before the man Jesus died on the cross. وتركته قبل موت يسوع الإنسان على الصليب. So the main point is that the Spirit, the water, and blood are God's testimony that Jesus is both God and man. ولكن النقطة الأساسية هنا فإن شهادة الله بأن الروح والماء والدم هي أن يسوع كان إنسان وكان الله في نفس الوقت. Okay, there's been a lot of interpretations throughout history about what the Spirit, the water, and the blood are. وكان هناك خلال الترجمات كثيرة ما هي تعريف الروح والماء والدم. But I mean, we can't say for certain what John meant. ولكن نقدر نشوف بالتأكيد ما وضحه جون. But I think the most important point is that John used these things to show Jesus' humanity and deity in contrast to the false teachers. ولكن بنشوف ان النقطة الأساسية بأن يوحنا يؤكد إنسانية الله، إنسانية المسيح وإلهيته في تعارض حتى يوضح التعارض مع المعلمين الكذبة. Okay, we want to look at the last difficult verses, which is in chapter 5, verse 16 and 17. وننظر إلى آخر جزء صعب وهو في الإصحاح الخامس من آية 16 ل 17. And it talks about the sin that leads to death. ويتحدث عن أن الخطية تقود إلى الموت. الآيات تقول إن رأى أحد أخاه يخطئ خطية ليست للموت يطلب فيعطيه حياة، للذين يخطئون ليس للموت. توجد خطية للموت، ليس لأجل هذا أقول أن يطلب. كل اسم هو خطية، وتوجد خطية ليست للموت. Okay, so John is contrasting a sin that doesn't lead to death and a sin that leads to death. وهنا بنشوف أن يوحنا بيعارض بأن هناك خطية تقود للموت وخطية لا تقود للموت. But you have to think about, in the context of this book, what would be the sin that would lead to spiritual death? ولكن لازم نفكر من سياق الرسالة ما هي الخطية التي تقود إلى الموت الروحي. It would be those who deny that Jesus was 100% God and 100% man. ودي أو هذه خطية ربما تكون خطية هؤلاء الذين ينكرون أن المسيح هو إنسان كامل وإله كامل. And that would be the false teachers. ودول سيكونوا المعلمين الكذبة. Because the false teachers denied that Jesus was God and man, so they denied that salvation came through Jesus alone. لأن المعلمين الكذبة ينكرون أن يسوع كان الله وكان إنسان، وبالتالي انكروا أن الخلاص يأتي من يسوع فقط. Thus their sin led to death because they did not believe
in Jesus as the way of salvation. وهكذا كانت خطيتهم تقود للموت بسبب عدم إيمانهم أن يسوع هو الطريق للخلاص. We know that salvation comes through faith in who Jesus is. نعلم أن الخلاص يأتي بالإيمان والمسيح من هو. And that salvation comes through Jesus dying on the cross and providing forgiveness for us. وأن الخلاص يأتي من خلال موت المسيح على الصليب وقد أعطى لنا خلاصا. And if a person doesn't believe this, then they aren't saved. وأن الشخص الذي لا يؤمن بهذا لم يخلص. So John wants to emphasize to the readers that they're not to worry about the false teachers. يوحنا يوضح للقراء الأصليون أنهم لا يهتموا أو لم يقلقوا بما يقدمه المعلمون الكذبة. But they should spend time praying for those who are the true believers. ولكن يجب أن يقضوا وقتا في الصلاة مع هم المؤمنين الحقيقيين. Okay, in chapter 5, verse 18 through 20. وفي الأصحاح الخامس من عدد 18 ل 20. John ends with 3 we know statements. يوحنا يقدم 3 شهادات. So we know those born of God don't continue in sin. فبيقول نعلم أن كل من ولد من الله لا يخطئ. That's verse 8. 18 or 18, yes. ودي الآية رقم 18. We know that we are from God. نعلم أن كل من ولد من الله. That's from verse 19. نعلم أننا نحن من الله ودي آية 19. And in verse 20. وآية 20. He says that we know that Jesus gives us wisdom so that we may know him and that we are in him. ونعلم أن ابن الله قد جاء وأعطانا بصيرة لنعرف الحق ونحن في الحق. And I think John ends the letters with this. ويوحنا بيختم رسالته بهذه. To encourage them. لكي يشجعهم. That God is with them. لأن الله معهم. That they have the truth in Jesus. وأن لديهم الحقيقة في يسوع المسيح. That they don't need any of the false teaching. وأنهم لا يحتاجون لأي من المعلمين الكذبة. They just need to trust in God. ولكن كل ما يحتاجونه هو الثقة في الله. And live in obedience and love. وأن يعيشوا في طاعة ومحبة. So to end the lecture, we want to look at how John deals with the false teachers. ومع نهاية المحاضرة نقدر نشوف كيف يتعامل يوحنا مع المعلمين الكذبة. You know, John gives them these 3 tests of doctrine, obedience, and love. قد أعطى يوحنا هذه الاختبارات الثلاثة وهي اختبار العقيدة والطاعة والمحبة. To help the believer to evaluate themselves. تساعد المؤمنين في تقييم أنفسهم. And others to know if they're following the truth. وللآخرين إذا كانوا يتبعون الحقيقة. John wants the believers to be reassured that they have the correct doctrine. جون يؤكد للمؤمنين أن ما لديهم هو التعليم والعقيدة الصحيحة. You know, John focuses on the truth. يوحنا يؤكد على الحقيقة. He taught the truth. هو قال الحقيقة. And he helped the readers to recognize the truth. وقد يساعد القراء على معرفة الحقيقة. You know, in this letter he doesn't focus so much on the false teachers. وفي هذه الرسالة لم يركز كثيرا على المعلمين الكذبة. He doesn't even talk directly to them. هو لم يتحدث حتى مباشرة إليهم. But he points the reader back to the truth. ولكن يساعد أو يؤكد على رجوع المؤمنين إلى الحقيقة. You know, it's so important that we know the truth. لابد أن نعلم أن هناك مهم جدا أن نعلم الحقيقة. So that we can encourage believers when they're in doubt or uncertainty. حتى نستطيع أن نشجع المؤمنين عندما يكونوا في عدم أمان وشكوك. You know, it's really important that we're strong and confident in our faith.
وإنه من المهم جدا أن يكونوا في ثقة وفي موقف قوي من إيمانهم. Otherwise, it would be so easy for us to be insecure or persuaded by false teaching. وإلا من السهل جدا أن نحن نكون في عدم أمان ونحن نتبع بعض التعليم الكاذبة. This is the end of this lecture. هذه نهاية المحاضرة.